شكون اللي اخترع الكارطه؟ قمارة. اللي كاش يقول لك. ما هي عاصمة مالاوي؟ الملوي. ما هي عاصمة ملاوي؟ الملوي المسمن. ما هي عاصمة تركيا؟ فريكيكا. ماشي تريتيكا، كريتيكا انت اللي قربتي تقول. عاصمة تركيا تريتيكا. شنو كيقولوا الجمل باللغة العربية؟ جميلة. الناقة الناقة. شكون اللي اخترع الزلط في المغرب؟ كاينة هذه عجبتني. شكون اللي اخترع الزلط في المغرب؟ اخنوش. بلاتي نعاودوها بلاتي. شكون اللي اخترع الزلط في المغرب؟ ما هي عاصمة الكاميرون؟